ليش؟ ب3:30 خابرتهم، قلت لهم معزومين. رحنا جبنا سمك وجينا، وانا خادم، تدلل، خادم لكم. اشوى براحتك. الف عافية ابو الاكبر. طبعا واثق مسوي حجامة هنا. طبعا واثق مسوي حجامة هنا. ابو الاكبر عافية. وخر زنبور، لا تحترق، لا تحترق بالهاي. واثق هاي اخويا كبيرة. هاي كبيرة. اليوم الولد كلهم لامهم. شوفوا هنا منو، خلنا اراويكم. شوفوا هنا الشباب جاي يشاهدون. هنا الشباب هنا الشاهد مسلسل، كلها عازم هاليوم. وصل جاك بوي، كلها بخدمتهم. انا هسه بدت مرحلة الشغل. هسه خلينا اثنين والثالثة طبعا ويانا شيف واثق ابو المزقوف واثق العبودي، حياك الله. بالناس كول معدله. هلا بتشواهن، شوف تشواهن جاي يسوي، تشواهن جاي يسوي بالقرقير الفجل، ولك هذا يسوي غازات كله طيع طع طع هويلي، ولك جايب لي ابن فجر. هلا خالته شني هاي بنته فحطتني، ولك شو تريد؟ انا داكله، ولك وجهك يخوف. قال يقولون عندك عزيمة. طبعا هنا سوسن جاي تسوي بالخضره. هلا بويه ملك الشوي، ملك الشوي يمك واقطع الشوي على هاي الوقفة، غير وقفتك هاي شواي اصلي فول. شوف اويلي الريحة طلعت، بويه بويه ولك بويه. انا بالوهبه. يا جابك بابا قعدني قال معزومين. كانت واثق؟ شنو السالفة؟ خابرتك شنو جايب ابنك وجاي، شنو ما شايف عزيمة؟ اي معدل تاكل طماط الله. هلا بدت بويا شو اسولف فيك ام علي؟ بعد ترتيب والكم وين اسمع الطبطبه، ولك بويا ولك اسمع، ولك بدي اسمع بويا السمة. شوف السمة هلا اي هلا بالحركة بعد الحركات. يلا وين بعدين؟ اي سمت من امهات، هذا سمت من واثق. شنو السالفة جبت ابنك وجيت؟ جابك ابوي سوى. شنو هو؟ ابوي سوى.